هلا اي المهم فقعدت الصبح فزيت زين، قمت تريقت وخلصت وهذا، فتحت فيس، المرض صار كلش اكرهه، لقيت صورتي انا وابن عمتي اللي هو صديقي اكثر من هو ابن عمتي زين، كاتبين ريكو مارتن. مو يحب ريكو مارتن، انتو شو عليكم؟ والله حلوة كافي لا تلطر. المهم ترى انا ما دازة لا صورة العراق مدرس ولا شيء، اصلا اكره هالبيجات. وشو اسمه بعد شنو؟ اي، وشفت التعليقات ضحكت اكيد، يعني تونست. ف كاتبين هواي وين شوفوا ولد، اعرف نفسي مشهورة الحمد لله. زين انا الله يخليكم يا ال fans. المهم يومين شوفوا ولد، شو انا وين ولد؟ شو وقت يعني هو ضايع صار 11، ما بباوع على غيره ولا راح احب غيره، لو اموت بعد ما احب غيره زين، ولا اصلا اباوع على غيره لانه ما اقدر. زين بعد شنو؟ اي مسجات ما اقدر اجاوب لانه ماسنجر عطلان او ما دا الحق، يعني رحموني.